حقول لك انا فعلا نعست، راح اروح انام. تجي تنامين؟ لا لا، اكو فيلم رعب جديد نازل راح يبدي شوية بعد، راح اريد اشوفه. والله انصحك لا تشوفين ذني الافلام، لان انت لحد هسه صغيرة وممكن تخافين. لا لا لا، اني كبيرة وافتهم وما راح اخاف، يعني هي مجرد مؤثرات وشغلات، شنو اللي يخوف فيها؟ okay، بس اقول لما تخلصين نطفي التلفزيون وهم نطفي السبلت. يلا تصبحين على خير. انت بألف خير. okay، هسه الفيلم خلص، مع ان انا حاسة انه انا خايفة كلش، بس لا لا لا، هي مجرد مؤثرات، انا شنو اخاف؟ okay، خلي اطفي السبلت همين. okay، بس والله ذني المؤثرات يخوفن. okay خلاص، خليني اروح اصعد انام، ماكو شي، هو مجرد مؤثرات وهو فيلم عادي، يعني هو شنو راح يصير قابل؟ يا ماما، شنو هذا الصوت؟ شنو هذا الصوت؟ والله سامعة الصوت. بسم الله الرحمن الرحيم. نرجس، نرجس، بسرعة قعدي. شنو خوفني؟ شفتي فيلم رعب واليوم راح تتعبيني. يلا هسه شنو حجيك هالمرة؟ وفيني اريد انام. لا لا، وحق هذا الله سامعة صوت هيجي يخوف، اعتقد هذا الصوت من الوحش هذا اللي بالفيلم. والله كلش خايفة. يوه، هسه يعني واحد ما يقدر ينام؟ بالله يلا تعالي خليني نشوف وين الوحش. لا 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 لا، دربالش، خافي يسوي لي شي. خليه يسوي، انا ما خايفة منه. يلا تعالي خليني نشوف بالله شنو هذا الوحش. يلا بالله راوينه وينه. يلا شو، كل شي ماكو، كل شي ماكو. لا صدقيني هو جوا، تعالي ننزل وروحي شوفي، خليني نشوف وين نهايتها وياك. هاي طلع الخوفة مالتك، البوري مال الماي قاعد ينقط شوية، أنا أطفي. حشتي البوري مال الماي قاعد ينقط شوية. أنا أطفي عدل. أوف، بس والله كلش كنت خايفة ومرعوبة، عبالي الوحش الموجود. مو قلت لك تتبع عن هذا الفيلم، بس انتي اصريتي. خلي اروح انام. انتظرني، لا توفيني بوحدي. بسم الله الرحمن الرحيم. نرجس بسرعة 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 قاعدة. شنو صار؟ باعي والله إذا قعدتيني بعد مرة ثانية راح أروح أقولها لماما، راح أرجع أنام. لا لا لا، حبابة حبابة حبابة، لا ترجعيني تنامين، وحق هذا الله اكو صوت ما سامعة، هذا الصوت ما تريق، أكيد حرامي. طب الدار حرامي، وين الصوت؟ والله سمعي، والله سمعي، ما تسمعين؟ شوفي شوفي هالصوت ما ضرب. okay يلا تعالي شوفي، مو خايفة. لا لا لا، خافي والله يطلع حرامي، خافي يسوي لي شي. okay، واذا حرامي بهذا الغباء يعني يجي، واحنا طبعا قافلين الباب زين. لا والله حرامي، سمعي. يلا تعالي نشوف، اذا صار اي شي ما علاقة، انت بحمايتي، ربنا يستر. والله كلش خايفة، الرعب مليار. لا تخافين، ثانية يمك. لا لا لا، وين رايحة؟ يلا انت مو خايفة؟ خل اخذها حتى اذا اكو حرامي اضربه بيه. اليوم راح نشبع كوميديا. نهايتها الكلب قاعد يلعب بالاغراض ويوقع بيهن. تعال تعال يا cute، تعال خلينا نسد لك. ارجع انام احسن، اختي ما راح تخليني اليوم ننام. بعد كلب ونام. يلا شنو حشتك؟ والاغراض رجعناهن لمكانهن. خلاص يلا يلا خلاص، بعد ما راح اقعدك مرة ثانية. نتمنى ان فعلا يعني الصبح راح يصير كذا. خلاص خلاص خلاص، طمنتيني وخلاص ما راح اقعد بعد مرة ثانية. نهايتها الكلب قاعد يلعب بالاغراض ويوقع بيهن. تعال تعال يا cute، تعال خلينا نسد لك. يلا ارجع انام احسن، اختي ما راح تخليني اليوم ننام. بعد كلب ونام. يلا شنو حشتك؟ والاغراض رجعناهن لمكانهن. خلاص، يلا يلا، خلاص، بعد ما راح اقعدك مرة ثانية. اتمنى ان فعلا يعني الصبح راح يصير كذا. خلاص خلاص خلاص، طمنتيني وخلاص، ما راح اقعد بعد مرة ثانية. ما ادري شو حاسة ان الجو شوية حار او على برد، احس الجو مو مرتاح. خليني افتح النافذة. okay، ماكو مشكلة. okay، خلي اطلع شوية. بسرعة بسرعة بسرعة، قعدي. شنو؟ بعلي حبابة حبابة، هاي آخر مرة، والله تعبت. بعلي راح اروح انام هناك. لا لا لا، هالمرة والله حصدقيني. ما ادري، شوفي شوفوا هذا الوحش شلون شكله. بعي، يلا، وين بالله؟ راويني اياه. وش زين، ما ادري، شوفي هاي انعكاس الضوء مالت القمر على الاشجار، شوفي والله. الحمد لله. okay، اخيرا افتهمتي. والله صدق طلعت هاي الشجرة بس معكوس عليها ضوء القمر، فصايرة هيك تخوف. خلاص، okay. لا، okay، ولا شي. يلا نام بسرعة. okay، بس اسمعيني، خلاص انا بعد اطمئنت، بس ممكن انام يمك على مود بعد ابد ما اقعد. اذا تنامين وتخلصين خلاص ماشي. يلا تعالي وياي. اوه، والله كلش نعست من وراك.